تربويه كده انا طويله بنجري ورا حقوقنا عشان احنا ملناش وظيفه ملناش رشوه ما مش قادرين ندفع رشوه ماشي سنين طويله بندور على حقنا احنا من يوم اتولدنا احنا ما شفناش غير الرئيس مبارك جينا هنا عشان نطلع الدوله يعني فيها فرصه انها تعين 30000 ليه سبتنا الناس اللي قاعده بقى لها سنين مش عارفه تدفع واحد متخرج بقاله شهرين وعملت ليه مسابقه اصلا؟ عملت مسابقه مش ليه؟ عشان تعرف تشوف الناس اللي اتظلمت سنين طويله ما خدتش بدرجه الامتحان عملت مسابقه واتبهدلنا ورحنا امتحاننا كنت بتنقلنا من محافظه لاول محافظه لاخرها وفي الاخر قلت ان احنا درجه التقدير وبعدين بتتريق على تقديرات الناس طبعا ناس جايبه 40% في درجه الامتحان فين حقنا احنا احنا موجودين ناس عايشه في البلد دي فين حقنا؟ عندي 39 سنه وحطيني احتياطي طب بالله على 39 سنه وكسور كمان في 11 بقى في 40 سنه فين فرصتي؟ فين حقي؟ انا عايزه حقي الرئيس بتاعي انا كل دول ما يهمنيش الرئيس اللي قال يجبر بخاطر ولاده لان احنا ولاده هو قال كده هو قال احنا نور عينيه طب احنا عايزين حقنا احنا عايزين حقنا احنا قدام الخريجين حقنا فين احنا اهالينا برضه تعبت معانا كلنا اهالينا غلابه وصرفت علينا كتير والرئيس على فكره عارف ده يعني الرئيس عارف ان كلنا اولاد ناس غلابه هل حكومتنا مش هتفوق لما شاب مننا يولع نفسه قدام الوزاره ساعتها كل المسؤولين هيقوموا وهيفوقوا معلش وطالب انتوا بلادنا واحنا وهنطبطب عليكم واحنا عينكم طب وليه لازم مأساة؟ لازم مأساة يعني هيدا بعد تصورني على فكره بلادنا